عطية، اقعد، صف، الزق الزق الزق. يلا تعال، ارجع جوا، ارجع اقعد، نام. يلا ارجع اقعد. ايدك، عافية. ارفع ايدك، عافية. لطخ الطوبة، لطخها، لطخها، لطخ، عافية. تعال والله، هي فوت فوت. وعد، انتظر انتظر، عادي تفتر وصور عادي، صار زين واضح. ارجع اقعد، صفي صفي صفي. شوف تعال، طب جوال شو على كيفك، على كيفك. ارجع اقعد، نام، ارجع اقعد. من ايدك، من ياخذ، حلو. ارفع ايدك، تعال سلم عليه، ارفع ايدك، انتظر. سلام هيكتور. عافية. لطخ الطوبة، صور هاي، تعال قرب. لطخ الطوبة، لطخها، لطخ الطوبة. بعد ايش بيه اوامر؟ خير من الله اوامر. ناسين ترى. تعال هن كلهم اوامر. عنده امر يضرب تحية. والله يتشرف فيك على المرجوحة. اوقف، اصعد. ايه اوقف، تعال. اعطيني موبايل، روح اوقف على الحائط. يلا خلينا نتذكره، روح اوقف على الحائط. اوقف ورا اكثر، روح اوقف ورا. حلو. انتظر. تعال. ابقى واقف، ارجع. ارجع ورا واقف. صدق على قلبك. تعال. اقعد. لطخ الطوبة. لطخ الطوبة. بس ذكرني ايش بيه اوامر، ترى ناسي. شباب ترى يعني بصراحة صار لي هواي ما مدربه، تقريبا شهر مو عايفين هذا ابي، تقريبا صار شهر عايفه. اقعد هكتور. والله الزم الزم الموبايل، نشوف بعد بيه. تعال. ارجع. خذ جوال. ارجع. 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 طبعا تدريب عراقي على كيفك. اقعد. ارجع. ارجع. تدريب عراقي 100%، الحيوان معوق، رجله اذانه مقصوصة، تفتيش full 100%، شو تريده يشتغل. okay؟ حلو هكتور. ولا حد يقول هكتور ما مدرب، ولو هكتور بعته، هكتور ما بيعه. تعال. واحد يبيع عندنا، اقعد. يعني هسه واحد منا تعال منا صور. من اقول له لطخ الطوبه يعرف، لطخ الطوبه. لطخه. بينما من لطخ اخذ. حلو، تعال. هذا نقول له عوف الطوبه. عوفها هكتور، حلو. عاف عاف. اقعد. اعطيني ايدك. حلو. ارفع ايدك. يلا هاي يا شباب.